ازيك يا امه؟ كل سنه وانت طيب. انت طيب. خد يا عم علبه حلاوه المولد هي بتاعتك. انت لسه فاكر؟ ايه يا امه؟ لسه فاكر تجيب لي حلاوه المولد؟ جايبها منين ديت؟ حد مشحتها لك وجايبها لي؟ ليه يا امه مالها؟ ده على العلبه قد. ده ايه؟ تكفيني وتكفي اخواتك لما يجوا. واخواتي مالهم يا امه؟ انا جايبها ليك انت. ما اخواتي بياكلوا في بيوتهم. لما كلكم هتبقوا موجودين. طيب ما اللي هيجي هيبقى واكل في البيت. هتكفيكوا ولا هتكفي ايه؟ لا انا جايبها ليك انت بس يا حاج. بص يا حبيبتي، جبت لك الملبن اللي بتحبيه اهو. طب الملبن اللي انا بحبه وديت انا بعرف اندوغها ديت الحلاوه ديت. ما عادي. جايب لي حلاوه سمسميه وحمصيه من بتاعه زمان المدوره. ويا اما حلاوه تموت فيها زمان وجديد. الناس بتجيب بالسوداني، بتجيب بالبتاع ده جوز الهند، بتجيب الحاجات المكسرات، الحاجات الحلوه، وجايب لي مش عارفه لممها منين وجايب. لا لمم ايه يا ام؟ تلاقي مراتك راحت بقى قبل منها باسبوع نقت الحلاوه الحلوه وجابت لي الزرد. لا يا ام، نفس الحلاوه جايبين من نفس المكان. نفس الحلاوه؟ اه يا عم خد دي حلاوه ديت انا هعرف اكلها ديت. مالها بس يا ماما؟ حلوه ايه؟ حلوه ايه؟ حلوه ايه؟ جايب لي حلاوه ما اعرفش اكلها. انا اللي بقول لاخواتك تعالوا عشان عمرو هيجيب لي علبه حلاوه. عمرو بيجيب علبه الحلاوه جميله وحلوه، تقوم تجيبها لي كده. مالها يا امه؟ على قدك انت بس. تلاقي مراتك جايبه السرده اللي هي ايه اللي في العلبه بتاعت مراتك، قالت لك خد وزعها لامك. دي شكل علبه ديت تجيبها لي؟ انت بتظلميني ليه يا امه؟ يا امه والله حلوه يا امه بقى على قدك انت. يا امه دي غاليه، انت عارفه الحلاوه بكام يا امه؟ بكام يعني؟ الحلاوه غاليه والله. حتى لو 60 غاليه. عايز انا اعمل حسابك وحساب اخواتي غير ما في جايب في كل البيت. الحلاوه ديت انا مش هعرف اكلها. خدي بس يا امه، خلصيها انت بس وانا هجيب لك تاني يا ست الكل. امسكي. اخلص ايه يا ابني؟ خدها لعيالك، عيالك يعرفوا ياكلوها عني. دي حلاوه جامده ما اعرفش اكلها. ده لعيالي. ماشي يا امه. صدقني ده انا غلطان ان انا جبت لك حاجه. فعلا. هو ده جزاتي. فعلا انت غلطان اللي انت جبت لي حاجه. وانت جايب لي حاجه عدله؟ حاجه عدله؟ ده سردة الحلاوه بتاع مراتك. ولا اقول لك هات ايه اللي تيجي منك احسن، وانت هتروح تجيب لي علبه وانا اللي هروح انقيها بايدي. ماشي يا امه ماشي. هباخدك معاه وننزل تنقي اللي انت عايزاه. ايوه وان شاء الله السنه الجايه على خير كده. ماشي.